اهلا بيكم في إليت لايف. شايفين الاكله القمر الجميله دي؟ هنعملها النهارده مع بعض ونتعلم طريقتها. اول مره تتعمل وجميله جدا، واول مره هتشوفوها ان شاء الله على اليوتيوب من قناتنا إليت لايف. يلا بينا نشوف عملنا الاكله الجميله دي ازاي وقدمناها مع ايه. شايفين جميله ازاي؟ كانت حلوه قوي. ممكن برضو تاكليها مع رز ابيض او رز بشعريه، وتتاكل برضو بالعيش، هتبقى قمر وجميله وتحفه جدا. الطريقة اللي تعجبك تقدمي بيها الأكلة دي زي ما تحبي، ابدعي زي ما انت عايزة. أنا معايا هنا مجموعة من صدور الدجاج زي ما انت عايزة، معايا مجموعة من البهارات: بابريكا، قرفة، كمون، كزبرة، فلفل أسمر وملح. هتبل الفراخ كويس قوي من فوق ومن تحت، كويس قوي على الوشين في جريل على النار أو طاسة أو أي حاجة عندك بتتحط على النار. هتحطي شوية زيت صغيرين ومعاهم مكعبين من الزبدة. زي ما قلنا التتبيله زي ما انت عايزه. البهارات ما فيهاش افتكاسه ولا اي حاجه، اي بهارات عايزه تتبلي بيها الفراخ تتبليها. هحط بقى الصدور على الزيت والزبده اللي سخنوا دول، واستنى لحد ما اللون يغير من تحت، وابدا ان انا اقلب الصدور بتاعتي. انا هنا ما شلتش القطعه بتاعت الفيليتو اللي في الصدور. هفتحها دلوقتي واحمرها هي كمان. يا ريت تهدي النار، ما تخليهاش عاليه قوي علشان الصدور تستوي كويس، او تكون كده ايه يعني داخله على السوا. كده اللون بقى جميل قوي من تحت. هبدا ان انا اقلبها بالشكل ده على اليمه التانية علشان خاطر تاخد برضو الوش الجميل ده. والحتت اللي هي بتاعت الفريتو دي زي ما قلنا انا هفتحها دلوقتي، واهو بالشكل ده انا عملتها وطلعتها خلاص اهي. وخلاص الفراخ تعتبر ان هي يعني خلاص ممكن داخله على سوا او استوت. كل بقى الفليفرز الجميل اللي في قلب الطاسه ده هنزل احط عليه مكعب من الزبده صغير كده، واحط بقى معايا بطاطس متقطع جوليان بالشكل ده. هقلبه كويس قوي زي ما احنا شايفين كده. هنزل عليهم بفلفل الوان، ده فلفل احمر واصفر كانوا عندي في الفريزر متفرزنين. هنتعلم ان شاء الله على القناه نفرزه ازاي علشان يقعد عندي السنه كلها. هقلب كويس قوي. والبهارات اللي كانت معايا هحط منها معلقه كبيره كده كويسه، واحط شويه من الصويا صوص على الخضار بتاعي اللي قدامكم ده، واقلبه بقى كويس. وممكن ادوق لحد ما اظبط الملح بتاع الخضار عشان ما يبقاش في حاجه دلع في الطبق بتاعي فالطعم ما يبقاش تمام. كده انا خلاص طفيت وهسيبه بقى على جنب. هنا في بوله هنزل بكوبايه او علبه من الزبادي، وعليها حوالي ربع كوبايه من الطحينه. انزلي بمعلقه من البهارات اللي كانت معاكي اللي تبلتي بيها الفراخ، معلقتين من الخل البلسمي حلوة قوي مع الطبق ده، معلقة من خل التفاح، معلقة من الصويا صوص. الصويا صوص اللي عندي هنا غامقة فاحاسب علشان درجة الملوحة بتاعة الصوص بتاعي ما تزيدش. ودي كده معلقة من الثوم هنزل بيها برضو واقلب الخليط بتاعي كويس قوي، وبرضو اظبط درجة الملوحة بتاعتي لحد ما اوصل للطعم اللي انا حباه. وممكن ازود برضو البهارات لحد ما اوصل للطعم اللي انا حباه. دي معلقة من الجبنة الكريمي لو مش عندك مش مهم خالص. وهقلبها برضو على الصوص ده واركنه. هجيب بايركس او اي قالب بيدخل الفرن. الخضار اللي انا عملته هنزل بيه في قلب القالب. هسوي السطح بتاعه كويس كده وانقل فيه الصدور اللي انا حمرتها.
هرصهم كده جنب بعض بالشكل ده. طبعا هوسع واحطهم جنب بعضهم علشان القالب ياخدهم بالشكل ده كده. هجيب الصوص اللي انا عملته وانزل بيه كده على الفراخ بتاعتي او الصدور بالخضار، واغطي القالب كله بالخليط بتاع التحفة الجميل القمر ده زي ما احنا شايفين كده. رشة بسيطة من البهارات بتاعتي المشكلة اللي انا حطيتها الاول وتبلت بيها وبحط بيها على اي حاجة عندي في الطبق ده على الوش كده، وادخلها الفرن. قعدت حوالي نص ساعة او ساعة الا ربع على حسب درجة حرارة الفرن بتاعك، وهتطلع بالشكل التحفة ده. بصراحة طبق كان قمر جدا. ارش شوية من البابريكا كده وشوية من اي خضار عندك. انا هنا كنت مقطعة بصل اخضر، قطعت شوية صغيرين كده وحطيتهم على الفراخ بتاعتي. شايفين شكلها جميل ازاي؟ انا عملت جنبهم رز بسمتي بالكركم او بالكاري زي ما انتم شايفين كده، وهاكله جنب الفراخ التحفة اللي انا عاملاها دي. طعم خطير جدا وطعم صوص عمرك ما اكلتيه قبل كده، وحلو قوي ويشرف جدا على اي سفرة، يشرف جدا في اي عزومة في رمضان، اي عزومة عندك في بيتك في اي مناسبة. اعملي الطبق ده هتلاقيه حلو قوي قوي وهيعجب كل ضيوفك، وهيعجب كمان ولادك في البيت. شايفين الطبق قمر وجميل ازاي؟ حاجة كده الا كمان طعمها وريحة الطبق كانت او الصينية كانت بصراحة كانت قلبة ريحة البيت. يا ريت تجربيها وتقولي لي رأيك فيها ايه. وهنقطعها دلوقتي مع بعض واوريكم قد ايه هي جوسي وطرية وطعمها كان حلو قوي قوي قوي. يا ريت تقولوا لي رأيكم في الطبق، وما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس للكل عشان توصلك جميع اشعارات فيديوهاتنا الجديدة. واشوفكم ان شاء الله في وصفة جديدة وفيديو جديد. باي باي.